السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد البسبوسه كتجي زوينه. يلا تشوفوا معايا المقادير والطريقة ديال التحضير ديالها. سلام سلام على رسول الله، إلى جا سيدنا محمد، الله مع الجاه العلي. تحير عندها النظر، أشمس تلك أم قمر؟ وراح القلب يسألني، أسحر تلك أم سحر؟ تحير عندها النظر، أشمس تلك أم قمر؟ وراح القلب يسألني، أسحر تلك أم سحر؟ أراها المغرب الفاتن فيه الحب والخطر. أراها المغرب الساحر فيه الليل والوتر، أراها المغرب الساحر فيه الليل والوتر. السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ نتمنىكم كاملين تكونوا بخير، تكونوا على خير، ويلقاكم هذا الفيديو تكونوا في صحة جيده. اليوم ان شاء الله نقدم لكم واحد البسبوسه كتجي رائعه، كتجي زوينه. كنحتاجو فيها عندي هنايا 270 غرام ديال السميده رقيقه، عندي كاس الا ربع ديال النشا، عندي كاس ديال العصير ديال الليمون، عندي كاس ديال سنيده، نصف كاس ديال الحليب دانون، نكهة الخوخ ولا نكهة ال mangue، وواحد كيس ديال ال vanille، وجوج خمارات ديال الحلوى، وبيضه حتى لجوج بيضات. الا كانت البيضة صغيرة ديروا جوج، كانت كبيرة ديروا غير وحده كبيره. هادشي اللي كنحتاجو في هاد المقادير. وسمحوا لي، الزيت كاس الا ربع ديال الزيت. ونبدا ان شاء الله على بركة الله، والمقادير غنخليهم لكم في صندوق الوصف. غندير السنيده وغندير البيض، نخلطهم شوية وندير عليهم المكونات كاملين ما عدا الخميره والسميده والنشا، هما الاخرين غنديرهم ان شاء الله. غندير دابا دانون، النكهة ديال الخوخ، درت ال vanille، نسيت، سمحوا لي. دابا غندير داك الكاس الا ربع ديال النشا، دابا جوج خمارات. عندي هنايا ورق الزبدة، دهنتو بشوية ديال الزبدة ورشيت عليه شوية ديال السميده رقيقه، وغادي نخوي الخليط ديالي هنايا الحين. هي البسبوسه ديالنا من خرجتها من الفرن كتجي زوينة وكتجي حمراء. المهم دابا غنذوقها يا بالكوك يا بال pistache اللي يعجبكم ولا بوحدو، المهم لكم الاختيار، ولكن كتجي مع الكوك كتجي زوينة. انا عندي باش غادي نسقيها، غنسقيها بهذا ال sirop ديال الليمون، درت فيه الليمون وواحد شوية ديال الماء الزهر و les tranches ديال الليمون. هادشي اللي كاين تقريبا جوج كيسان ديال العنبه ديال الليمون، كديروا فيها القياس ديال السكر اللي بغيتو، وكنديرهم تيعقدوا لي شوية وغنسقي بهم هاد البسبوسه ديالي. دابا كنتكوها هذا بشي corde ولا شي حاجة، المهم باش يدخل لي ال sirop. ديالنا كتجي بهذا الشكل هذا، كتجي زوينة ورائعة. جربوها ان شاء الله غادي تعجبكم. الى عجبكم هذا الفيديو ما تبخلوش علينا ب les likes وديروا لنا اشتراك، وشكرا لكم بزاف بزاف، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.